ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بيكم. انا محمد جمال ودي قناه معلومات وتقنيات. لو اول مره تشوفنا انزل اشترك في القناه وفعل زر الجرس علشان يصلك كل جديد بنقدمه. ويلا بينا نخش في الشرح على طول. طب يا شباب، من ضمن المشاكل اللي بتقابل مستخدمي الفوتوشوب، مبدئيا كده انا بستخدم فوتوشوب اصدار 2021. من ضمن المشاكل اللي بتقابل مستخدمي الفوتوشوب ان لو جينا في قائمه فلتر هنا وضغطنا كليك هنلاقي نيورال فلترز مش متفعله. هنفعلها ازاي؟ بطريقه بسيطه جدا. هنيجي نضغط على هيلب كليك ونيجي على ساين ان ونضغط كليك. هتحمل معانا على طول الصفحه دي بشعار ادوبي بيطلب مننا تسجيل دخول. انا هعمل تسجيل دخول عن طريق جوجل. لو انت اول مره هتدوس على كرييت ان اكونت، انا هضغط على كونكت ويز جوجل كليك. هتحولنا على طول للصفحه دي لاستكمال البيانات. هنكتب هنا الاسم الاولاني بتاعنا والاسم الثاني، وهنا هنكتب تاريخ الميلاد، هنا الشهر وهنا السنه، وهنا هنيجي نختار المنطقه بتاعتنا ونضغط على بليز كونكت، نعلم عليها وننزل تحت كده ونضغط على كرييت اكونت كليك. هنا هيقول لنا على طول يور اول سيت. يبقى احنا كده جاهزين خلاص. هنقفل الصفحه، هنروح بقى نضغط على فلتر ونشوف هل اتفعلت ولا لا. هنضغط على فلتر كليك، هنلاقي نيورال فلترز اتفعلت معانا، هنضغط عليها كليك تحمل معانا، وبكده تكون الميزه فعاله معانا. نقدر نختار اي واحده فيهم ونيجي نعمل داونلود. هنضغط كليك، هنا هتطلع لنا رساله خطا. حل الرساله دي هنقفل برنامج الفوتوشوب ونفتحه تاني ونرجع له. طب يا شباب، ورجعنا لكم بعد ما رسترنا برنامج الفوتوشوب. هنروح على طول نضغط على فلتر كليك ونيجي على نيورال فلترز نضغط كليك. هنختار اي اختيار من دول وهنيجي نضغط على داونلود. هنلاقي ان التحميل جاهز معانا. وبكده اكون انتهيت من شرح فيديو النهارده. لو الفيديو فادك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يصلك كل جديد، وانتظرونا في فيديوهات قادمه ان شاء الله. مع السلامه.